تملك السماء، دنيا صارت مظلمة لا تملك السماء. من منطلق الإصلاح والتربية والأخلاق والتي تعتبر من أهداف الثورة الحسينية، انطلقت المجالس الحسينية الرسالية مجالس عزاء الحسين، علم تقوى وسطية أخلاق. بسم الله الرحمن الرحيم. عظم الله أجورنا وأجوركم بذكرى استشهاد الإمام الحسين عليه السلام. حقيقة إن هذه المجالس هي مجالس تعلم العلم والتقوى والوسطية والأخلاق، وذلك من خلال الحضور والاستماع لآيات القرآن الكريم، إضافة إلى الكلمات التي تحتويها القصائد التربوية والإسلامية، إضافة إلى إلقاء البحوث العلمية في شتى العلوم. وشهدت تلك المجالس الحسينية الرسالية التي أقيمت تحت شعار عاشوراء قرآن تربية أخلاق عزاء مشاركة واسعة من قبل القراء الذين تلوا القرآن الكريم والباحثين الشباب والأشبال الذين ألقوا البحوث العلمية في الفقه والأصول والمنطق، إضافة إلى إلقاء البحوث العقائدية تحت عنوان حوار مع إلحادي، والتي ناقشت فكرة الإلحاد وواجهت الملحدين الماديين، كما ألقيت بحوث مقارنة الأديان بين التقارب والتجاذب والإلحاد. وقد أوضح الحاضرون لهذه المجالس أنها اتجهت إلى معالجة بعض الأفكار العقائدية المنحرفة بسبب ما يمر به المجتمع من انحرافات فكرية وأخلاقية واستشراء الفساد والإلحاد بين الشباب. اتجهت مرجعية السيد الأستاذ دام ظله المبارك لحث الشباب إلى هذه المجالس الحسينية التربوية الأخلاقية. إن هذا المهرجان الذي أقيم في جنوب محافظة بابل جسد أبرز الأهداف الحسينية التي جاءت بها ثورة الإمام الحسين عليه السلام وتضحيته في الإصلاح وبناء مجتمع حر لإعلام الحمزة الغربي حميد الحسيني.